السلام عليكم. هام سكنات في حي سيدي حماد مغلقين من 2015. ها والله غير في 2015 جيت لهنا وعندي فيديو صورته، والله الله اكبر، حق راه يأذن. ها سكنات مغلقة بحي سيدي حماد، ها بلدية مفتاح. وحنا نطالبوا في الوالي، والصرخة تاعنا وصلت اخر الدنيا، ولا حياة لمن تنادي. انا غاضتني والي يصرح في قناة رسمية، وحنا قلنا ها خلاص وفتح ربي وجا الوالي اللي ينقذنا ويعطينا حقنا، ما كان والو. يصرح في قناة رسمية، قناة رسمية، قناة البلاد، ومن بعد يدور عليها مغلقة. أسبوع هذا التلاميذ يروحوا عطلة، علاش ما ترحلوناش يا خويا؟ علاش خلينا نستفادوا منهم؟ علاش لهذا الغبن؟ علاه؟ خافوا ربي فينا، هذا ما كان. هذو كاع مغلقين. ها حصة بلدية مفتاح، هذه هي حصة بلدية مفتاح. ها يخلوا الزوالي واحد طلع له la tension واحد، علاه؟ الله أكبر حق. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.